السلام عليكم متتبعين ديالنا، كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ اموركم بخير؟ المهم نهار جديد وفيديو جديد ان شاء الله وموضوع جديد ان شاء الله باذن الله. جينا المهم ماما ولا وخالتي اللي ما كتبانش هي الكاميرا ديالنا اللي ما كتبانش هي الصحفية كاميرا مان. هي المهم حنا مجموعين اليوم في دارنا نهار الحد، مجموعين عند امي وجبنا لكم واحد الموضوع اللي جد جد مهم ما نهضروا فيه. اي حيت كثر فيه، كثرت الاشاعات بزاف وقاله قاله قاله كي كنقولوا ملي كطيح البقرة كيكثروا الجناوه، شي هضرات كاع ما كاينين وما كاينينش ومقيولين، وبغينا نوضحوا باش تخرجوا حنا بهذا الفيديو كاع، حيت على قبل ما راكم عارفين ما كانتش كتبغي كتقول ما نهضرش في هذا الموضوع نهائيا، ولكن اضطرينا كثرت الاشاعات بزاف اضطرينا نهضروا. والمهم تهضر معكم نعطيكم التحية امي وماما ولا لا ونرجعوا للموضوع ديالنا. السلام عليكم، كي دايرين؟ كي دايرين المتتبعين ديالنا؟ كي دايرين الزوينين؟ لاباس عليكم؟ اللي برا واللي لداخل، العائلة والاصدقاء وكلشي، كلشي راكم عائلتنا واصدقائنا. تحية للمغاربة كاملين، المغاربة كلشي اللي لداخل واللي برا. هضره الوالدة. السلام عليكم. شوف الكاميرا لالا راه الناس كيشوفوا فيك لالا. وليداتي شوفي شوفي الكاميرا. السلام عليكم. يا من السباع انتم بخير؟ كي دايرين مع الصحة؟ الله يجازيكم بخير، الله يحفظكم، الله يديم يعاونكم سيدي ربي ويعينكم. امين. سمحوا لنا الا تعطلنا عليكم. دابا راه ما غادي تجي هذا الموضوع راه على بنتي غتبع محمد. انا السي محمد الله يرحمه. السلام عليكم. السلام عليكم مشاهدين الاعزاء، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كيف بقيتوا مع صحتكم؟ كلشي مزيان مع هاد الحرارة اللي بلا وقتها؟ وحنا جينا بواحد الموضوع نهضروا فيه، لان انا اش غنقول لكم، نفسيتي كتمرضني كتجبد هذا الموضوع، ولكن خاصنا نهضروا فيه لان الناس كتكثر الهضرة بزاف وكيهضروا بزاف. وخامات مسكين ما قايلينوش والله ما قالوا، ما كيخليو لا اللي ميت ولا اللي حي. واش غنقول لك، كل واحد شكوى الله، هادشي ما كاين. هو السيد اللي قتلو راه تحكم، وداك الشيء اللي عطاه المخزن حنا كنثيقوا في القضاء ديالنا، وداك الشيء اللي حنا ما غنقولوش المخزن، داك راه المخزن ما كيعرفش كيدير، كل واحد شنو كتب عليه الله. الحكام ما عجبناش في حق السي محمد، ما عجبناش الحكام في حق ولدي. انا ماشي غنقول ما عجبنيش بالنسبة للحكومة، الحكومة هذيك مشان عليها، بالنسبة للكبده راه كتحرق اي حاجة بحال دابا هذا، ولكن انا راجل بحال هذاك تبارك الله، وكان هازنا وكان سندنا وكان هو كلشي في حياتنا، كان يدير لي من كنظهري الحمد لله. ضيعونا فيه الصراحة، ولا ضيعونا فيه. الله يرحم والدي ويسمح له، الله يرحمه ويرحمو ديك الوليدات الثلاثة. دابا الناس كيقولوا حنا شدينا الفلوس على ولدنا ودرنا التنازل على ولدنا. اللي قال هاد الهضرة انا كنخلي له الله هو اللي يخلصو. اللي قال هاد الهضرة كنخلي له الله هو اللي يخلصو. اللي كيقول حنا درنا التنازل كيقولوا باه مشى دار التنازل، والله الا كيقولوا وشاد الفلوس على ولدنا، بالله حنا ولدنا اللي قتل ولدنا راه حنا عطانا الفلوس باش حكموا عليه هكا، ولكن حنا راه ما شادين لا فلوس لا والو، حنا نبيعوا لحم ولدنا. الله يستر. حنا خلينا لهم الله، اللي كيقولوا هاد الهضرة خلينا لهم الله يخلصهم. وبالنسبة علاش ما كنطلعوش من المحكمة راه ما كيستدعيوهمش. ايوا بالنسبة للمحكمة ما كنطلعوش حنا المحكمة ما كيستدعيوناش، حيت ما الناس كيقولوا علاش موبا ما كيطلعوش. حنا راه عمر شي واحد ما استدعانا المخزن، لان كاينه مرته معنية بالامر، كاينه معنية بالامر كاينه. حنا ما عمر شي واحد ما استدعانا ولا قالنا طلعوا، ولا كان جاتنا شي سيد عبد طبيعة الحال نطلعوا، لان حنا ما نقدروش نقولوا للقضاء لا، ولكن ما عمرهم ما استدعاونا، ما هضروش حتى معنا حنايا. من نهار اللي مات الولد صافي حنا ما استدعنا حتى واحد. طلعت انا واحد النهار اول مرة غيدوزو، كان التقديم عنده الولد اللي قتل، كان عنده التقديم، طلعت اول نهار معاهم ما هضروش معايا، وكنتي غطيحي تما، وكنت غنطيح تما. انا جاتني صعيبة بزاف، وراكم عارفين الكبده، وراه اي واحد مجرب الكبده. ايوا وانا ما قديتش نطلع تما، ما بقيتش كنطلع، ما استدعاونيش. وراه كاينه مرتو هي كلشي فوق هادشي كامل، خلى مرتو ولادو هي مرات. وكيقولوا كان كيتعدى على الناس، خويا كان كيتعدى على الناس، وكيقولوا كان كيدخل على الديور. اللي شد بولدي في الحق خليت له الله هو اللي يجازيه، واللي شد فيه بالكذوب والزور خليت له الله يجازيه. عمرو ما كان كيتعدى على شي واحد. حنا ما غنهضروا في حد، ما غنقولوا لحد، راه اللي الكاس اللي شربت منه انا قادر يشرب منه اي واحد. هادشي اللي واللي كذب على داك الولد مشى للقبر وكذب عليه، ربي راه قادر يجازيه باي حاجة. الانسان ما تمشى عند الله ما يجبدوش بنادم بالسوء، هذاك هو القدر ديالو مسكين، حد تما عمر تحكم ربي سبحانه وتعالى حكم عليه صافي، حكم الله. وانا واخا ندير اللي درت، شي واحد عاد كيقول لك علاش ما تبعتوش، علاش ما درتوش، حنا ما عندنا ما نتبعو، حنا هادشي الله، حنا ولدنا ما تحكم، حمدنا الله وشكرناه صافي، حد هنا وسالينا. حنا ناس كبار ما شاء فعل. حنا ناس كبار ما عندنا صحة، باه نصو مرض، انا نفس المشكل، فينا ندخلوا لمتاهه، فين نمشيو متاهه، حنا ما عندنا ما نديرو. ولدنا تحكم حكم الله، ولدنا تحكم حكم الله، مشى عند الله سالينا. واللي كيهضر فيه بالسوء خليت له الله، اللي كيهضر فيه بالخير خليت له الله. كان تاجر مخدرات، كان شي كيقول كيبيع الفانيد، شي كيقول كيبيع الخبرة، شي كيقول كيبيع الحشيش، شي كيقول خلينا لهم الله، شي كيقول هاد الهضرة كيقول على ولدي clochard خليت له الله. الحومه كلها كتقول سي محمد كان مزيان، بالعكس كيجيب النفس، هو كان كيجيب النفس على الجيران، ما يخليش شي واحد يتعدى على شي واحد، ما يبغيش شي واحد يتعدى على شي واحد. كان طيب بزاف، كان مرضي والديه، القلب الطيب والمرضي هو هذاك اللي مشى. ولكن اللي قال شي حاجة قبيحة انا خليت له الله، هادشي اللي كاين. كان مرضي مسكين، كان بنفسه، كان خدام على راسو خدمة ديال الحلال وكيجيب لوليداتو. صافي اللي قال هذيك النهار، هذيك الليلة بالضبط حنا ما عرفناش شنو وقع، حنا اصلا ما كناش، كنا مسافرين، حنا كنا مسافرين ما كاينينش. راه حنا طلقنا داك الفيديو ديال الخطبة، وراه جايين. راه حنا كنا طلقنا مور البوط كنا في مراكش، حنا جينا ما عرفناش المشكل كاع، حنا ما عرفناش المشكل كاع علاش ناض، ما عرفناش. واش الله ما شاء فعل، ربي بغاة عمرو قصار وربي بغاة. واللي كيهضر فيه ولدي مشى عند الله، كيف ما غنمشيو كلنا. الله يرحمه، الله يرحمه ويرضي عليه، الله يرضي عليه وعلى خيو، الله يرضي عليه ووليدات المسلمين. واللي كيهضر فيه بشي حاجة قبيحة خليت له الله، واللي كيجبد هو في القبر خليت له الله، واللي يشهد بالزور خليت له الله، واللي يشهد بالخير خليت له الله، هذا كاع بالحق خليت له الله. صافي الله كيحكم على كل واحد. صافي الواحد كيقولوا واحد اللي ضربوه ثلاثة ولا اربعة اللي ضربوهم، حنا ما عندناش مشكل، حنا ما حضرناش، حنا ما كذبناش، ما شفناش اللي ضرب هادشي. دابا لا ولكن انتم ملي مشيتو درتو صافي مضروب، حنا ملي مشينا لقينا ولدنا مضروب، ولكن الله اللي فيه الله اعلم. حنا ما نعدوش القضاء، هذا القضاء وكيعرف، ما نعدوش على الناس اللي كيشهدوا. الناس كتبقى تزيد ملي كتطيح البقرة كيقويو الجنان. انا مشيت لقيت ولدي طايح، ما عرفتش شكون ضربو، ما عرفتش شكون ما ضربوش. الا كان الزور وضربوا ولدي تحاماو فيه وكانوا واحد، راه ربي واحد اللي كيحكم. هادشي اللي كاين. وإلا كانوا قتلوا واحد راه ربي واحد اللي كيحكم. باش انا واحد الحاجة ما شايفاهاش ونقول انا شفت ضربوا ثلاثة، ضربوا اربعة، ضربوا خمسة، انا ما نقدرش نقول هاد الهضرة لان انا ما حضرتش وما شفتش. ولي الله سبحانه وتعالى، ولي الله سبحانه وتعالى مشى طير من طيور الجنة، لان هو في l'ambulance الشهاد وقرا القران وكل شيء. والله الا ربي عطاه حسن الخاتمة لان هو مرضي، هو مدمر مرضي. انا راه عمري انا ما بغيت نقول هذا الموضوع، عمري بغيت نهضر فيه، ولكن دابا لان كثرت الهضرة، كثرت الهضرة. با داير تنازل، با شاد عليه الفلوس، اللي كيقول هذه الهضرة خلينا الله يخلصه وصافي. با غيطلع يشهد با، وهادشي اللي كاين. الله يرحم الله يرحم. واش كاين شي واحد كيبيع لحم ولادو؟ شدوها حنا بالفلوس، الفلوس غتسالى، ولكن بحال حنا غنشدو فلوس سي محمد، ماشي كان عندنا ساهل. راجل معنى الراجل، معنى الرجالة كان مزيان، ماشي غير ولد اختي نقول لكم زعما والله الا كان مزيان، كان حنين، الجيران كيقول لك كيبغي كلشي وكيحماق على كلشي وكيحماق على وليداتنا وعلينا وكلشي، رزاونا فيه خلينا لهم الله. هادشي اللي كاين. اللي كان تنعيا ونقول القدر ديالو هو هذاك الوقت الحداش اللي عطاه الله يعيش، كان محكوم نهار اللي زاد كتشمو حتى تما غادي صافي. الله يرحمه ويرحم الحمد لله. اللهم لك الحمد. راضي نحكم، راضي نحكم الله، حنا راضي نحكم الله، راضي الحمد لله اللي عطاه لنا الحبيب، حنا الحمد لله وشكرنا عليه ودا الحمد لله. واش حنا ما رضاوش بحكم الله، حنا ناس مؤمنين وايماننا قوي بالله والحمد لله على كل شيء. وينقصوا غير قال ما كيراعيش كاع الله، ما كيراعيش، كل واحد فوق منه الله، يكافي الله يجازي الله. الرسول صلى الله عليه وسلم كانوا كيهضروا فيه، الرسول شنو كانوا كيقولوا فيه؟ الملك وكيهضروا فيه، كلشي كيهضر فيه، خليه اللي بغى يهضر يهضر. حنا صافيين مع الله وما شادين فلوس ما قايلينش، والولد مشى عند الله، الله يرحمه ويوسع عليه ويرضي عليه. واللي كيكذب السوء ربي هو فوق منه، واللي كيهضر فيه ربي راه فوق منه. دابا كان الله يرحمه بدا مات، بدا هذاك بدا غرقان مع بالواد، هذاك مشى يعوم مسكين ما عمرو كان كيعوم، هذاك مشى شاهد، مشى شاهد، عطا ربي حسن الخاتمة، هذاك ربي عطا حسن الخاتمة، مشى غاسل مغسول. اللي كيكذب هضرتي يدخل يسمع الشيوخ، مشى غاسل ومغسول، مشى الجنة بعينه مغمضين وغيتزوج بحور العين. الحمد لله انا مرضية وربي الحبيب معايا، الحمد لله وشكرته. انت وليداتك امين الحمد لله، ربي خلاني وانا الحمد لله وشكرا. الحمد لله راضي عليكم نتوما وليداتكم كاملين انت. الحمد لله ابتلاني بوليداتي الحمد لله. الرسول دفن 14. سيدنا ايوب كان الدودة كتاكل منه وكيردها اللحمة كيقول لها كولي ما كتب لك الله، لان ربي عطاه ابتلاء ما يرضاش به. حنا رضينا الحمد لله، راضيين. كتبقى فيك الهضرة ديال الناس، وكتبقى فيك هاد الهضرة ديال قال تقولوا الناس وانت فاش عطاك الله واحد اخر مازال كيهضر، مازال كيهضر، مازال ايوا حسبي الله ونعم الوكيل. واحد اخر مازال كيهضر، مازال كيهضر. شنو حنا مخليين لهم الله على العافية. هو الاول وعاد تبعاتو هي. هو بسلام الحمد الرسول صلى لله. الله عليه وسلم دفن صحت لي فاطمه، انا راني ما مصححاش. هي غير خطأت. الرسول صلى الله عليه وسلم دفن في 6 ستة الاولاد وستة ساهلين. وستة. الحمد لله. وفاطمة الزهراء رضي الله الحمد عنها لله. تمت هو، عاد تبعاتو هي، عاد الحمد مات. لله حنا راضيين الحمد المهم لله. حتى ما قلنا لهمش من الحامدين الشاكرين. حكم 12 عام. حكم 12 عام، وهذاك حكم القضاء، حنا ما كنعدوش في القضاء الحمد لله. 12 عام صراحة ما ماشي حق عندناش سي مشكل. محمد، ماشي ما حق سي حناش محمد. ما واخا جاتنا قاصحة، هذاك حكم القانون كيعرف القانون. 12 عام راجل انا قدو كنقول غير قداش اللي 12 شاد فيه عام. بالزور خلصوا الله، شاد فيه بالحق يخلصوا الله. انا ما قدرت نعطل شي واحد نقول شي هضره اللي خارجه على الموضوع ولا، داكشي اللي كاين. لان حنا ناس دراوش على قدنا، ما عندنا ما نديرو بمشاكل. حنا علاش ما كنتش باغا النهار الاول نهضر؟ عندنا مشاكل. نخسروا. ما راهو ما عروستي راه جابوا شي تيجي جابوا. نكمل لكم شي واحد الصورة وقطعنا. عروستي النهار الاول اللي مات جابوا شوف داك شي مهم فاس نيوز جابوها، ولكن انا ما بغيتش نبان على المشاكل، ما بغيتش المشاكل. ولدي مات الله يرحمه، زيد كمل المشاكل. ولكن ولكن واحد يدخل تو في دوامه. هو باقي لي ولد واحد هو اللي باقي يعاود يدخل لي في هاد الدوامة ديال هاد. ما قديتش نهضر على هاد الشيء كاع بمرة، طامها لقلبي ومخليها ربي اللي غيكافي كل واحد. ردونا شادين الفلوس، وردونا نهار الجنازة شدينا الفلوس وباه 13 مليون، وبارك من هاد الهضرة. اللي مات راه مات الله يرحمه. بارك ولا قلبهم ما برد. والو والله مازال مات كيهضروا. مازال ما قلبهم. إن شاء الله قلبهم ربي يخلص كل واحد، ربي يخلص كل واحد. انا خلينا كل واحد الله، صافي. الله فوق كل واحد. حنا ابتلانا الحمد لله، حمدناه وشكرنا من الحامدين الشاكرين. هذاك راه سبع اللي مات. واللي كان شي هضره فيه، واللي كان شي هضره فيه هو مشى عند الله شد رحيبته. هذيك هي الدار الدايمه، كاين اللي غنمشيو لها. هذيك هي الدار الدايمه. كاين شي واحد اللي غادي يمشي ديك البلايصه هذيك، ديك بلاصتنا، هذيك هي الدار الدايمه. واللي كان شي هضره قبيحة سي محمد انا كنخلي له الموت الله، بحال هكا كتجي صعيبة، واحد كنخلي له مقتول الله كتجي وصافي. صعيبة. هادشي اللي كاين، الله يرحمه ويرضي عليه. المهم حنا جينا قلنا لكم شحال حنا جينا قلنا لكم هادشي وعاودت لكم هادشي بحال خوات قلبي والحمد لله. بحال شوية. وسمحوا لي على هاد الهضرة وصافي والله. والسلام عليكم. حنا قلنا لكم المتتبعين باش تحكم، حيت الناس كيقولوا 10 سنين راه تحكم شحال هادي ب 10 سنين، ما كاين لا 10 سنين لا والو. وعاد الخميس اللي فات تحكم، هاد الخميس اللي فات ما عرفتش شحال في الشهر كانت، ما عرفتش شحال كانت في الشهر نهار الخميس هذا اللي فات، كانت واقيلا شي 10 10 داكشي. عاد تحكم. هادشي علاش جينا بهذا الفيديو باش نقولوا لكم. ويلا المهم نخليكم، السلام عليكم. خلينا لكم الراحة يا المشاهدين، وسمحوا لنا المتتبعين العزاز ديالنا، يرحم الوالدين ويجازيكم. وتحية للناس اللي كيبغيونا كاملين كاملين، تحية ليهم وسمحوا ودعينا لنا بالرحمة. ودعيو معنا السي وكمال وشاكيب. وخوه وكمال وشاكيب، الله يرحمهم ويرضي عليهم كاملين. انا كنرضي عليهم حتى الموت. هادشي اللي كاين. هادشي اللي كاين. يلا السلام.